وصباح الخير، صباح الورد والياسمين، صباح العسل وصباح الفل وصباح كاع داكشي الغزال. صراحة اليوم ما فقتش بكري، ولكن الجو كان غزال مكالمي. مشيت درت شوية ديال la marche. عرفتي سبحان الله، ملي كتفيق وكتفيق بخير كتبان لك الحياة ساهله، راه ما ساويه حتى شي حاجه، غير حنا تنبقاو نديرو ليها نعقدوها وعلى والو. المهم نكونوا بخير. شو سبحان الله العظيم، والله الحياة راه غزاله، راه فنه. وانا تنصبح عليكم ديما بالخير والرباح. ادوزو معايا اليوم نهاري غير من الدار صافي. عرفتي الصراحة باقي فيا العكز وبغيت نلوح عليكم العكز ديالي، والله الا باقي فيا العكز. عرفتي صافي. الله يلا نمشي نصايب الفطور. قطع في فلفله فيت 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 فيت. تنقول لكم بلاش الخيبه صيدتها. الله من احسن الاومليطات اللي تقدروا تذوقوا في حياتكم، حيت ماشي غير بنينه، just wow غزاله. خصني نشري الضو بعدا، انا نجيب نقلب معاه شوية ديال الضو، شوية ديال الاضاءة. عرفتوا هادي انا كتعجبني الفلفله الصفراء مع البزار، كتجيني بنينه. درت فيها صراحة الشامبينيون طلع لي في راسي، درت فيها ال maïs والزيتون خضر. عرفتي راه هادشي واو بنينه. نخليها تبرد شوية. مرحبا بكم على اللي قسم الله. كيعجبني ناكل خضيره، كنحماق عليها. واو عرفتوا الا بغيتو تاكلوا une tarte وما عندكمش هذاك الخبز ديال البركر، عرفتي راه تجي واعرة. واو عرفتي هاد الفلفله الصفراء كتجيني احسن فلفله الصراحة، surtout مع البزار كتجيني بنينه. ناكل نبقى واحد نص ساعة ولا ساعة، نديكم معايا la salle ديالي، احسن salle في العالم. واحد ال salle خطيرة. ارجعوا من بعد. فطرت الحمد لله، ومن بعد اشنو درت؟ تسخرت ورجعت. وشنو درت عاوتاني؟ ونشرت المشير صافي، كملت هذاك الشيء كامل vraiment اللي خاصني ندير. هذا باش نكمل الفيديو غادي نديكم احسن salle في العالم. هاد la salle خطيرة خطيرة خطيرة، ما كتلقاو فيها الناس vraiment تيتونجاجاو في les entraînements ديالهم، les appareils كلهم خاويين، ما كاينش الزحامات عليهم، les machines كلهم ما عليهمش الزحامات، الناس tranquilles كيجيو يترينيو، ما كاين اللي كيشوف فيك، ما كاين اللي كيبرزطك، كاين واحد الاحترام. صافي كتمشي كتريني كترجع في حالاتك، ما ديريش لا كاع publicité، ما عامراش بزاف، خاوية كتريني على خاطرك. هادي une recommandation من عندي، احسن salle في العالم هي هادي اللي غنوريها لكم دابا، وبغيتكم حتى نتوما تمشيو تونجاجيو فيها ان شاء الله باذن الله. les abonnements ما غاليينش كاع، في متناول الجميع. عرفت راسي شوقتكم، يلا معايا. واجدين؟ واش واجدين ولا لا؟ خاصكم تكونوا واجدين باش نديكم la salle ديالي. ودابا غادي نوريكم السر ديال احسن salle في العالم، هي هادي. ما عرفتش واش تكونوا عرفتوها ولا لا من هاد الهضرة اللي تنقول لكم، زعما واش طاحت لكم في بالكم شنو هي، شنو الفكرة، اين بلاصة، ما عرفتش. بلاتي انا نوريكم. Are you ready? هاي la salle ديالي، هادي احسن salle في العالم، هي هادي. كتجي تريني على خاطر خاطرك، وما كاينش اللي ديرونجيك. هنا فين كتجي. صدمتكم ولا لا؟ عرفت واش كاين احسن من هاد la salle؟ دخلنا عليكم بالله، واش كاين احسن من هاد la salle؟ وتجي دير فيها les exercices ديالك وما كاينش اللي برصتك، tranquille. صافي نكمل على خاطري. تهلاو في راسكم، نتمنى على الله تكونوا كملتوا الفيديو حتى الاخر. كنبغيكم والله. الا شوف هنايا la tranquillité totale. كنبغيكم بزاف بزاف. Subscribe، خليو commentaire ديالكم بلطافة وحب. كنبغيكم.